سلام بنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ومرحبا بكم معايا في القناة. واللي اول مرة غادي يطلع لها هذا الفيديو هذا تشترك وعجبها المحتوى تشترك عندي في القناة وتفعل زر الجرس باش يبقى يوصلها كل جديد. المهم انا عندي صالون الحلاقة، عندي فيه الفوق والتحت، والفوق ما مستغلاش، عندي واحد المساحة كبيرة كما كتشوفوا هي كنصورها لكم ما مستغلاهاش. Enfin كتاب وقررت انني نديرها بلاصة خاصة بالمكياج. كما كتعرفوا ان la plupart اللي كيبغيو يديروا مكياج كيبغيو يديروه في واحد البلاصة اللي privée ما يشوفوهمش الناس، لذلك قررت انني نديرها الفوق. وها هي ال résultat final. خديت اولا هذاك ال rideau باش هكا اللي درت لها مكياج نصورها فيه كيعطي واحد الخلفية زوينة. خديت جوج ديال les coiffeuses على هذا الشكل كما كتشوفوا، وخديت جوج ديال les chaises professionnelles ديال المكياج، واهم حاجة هي ال ring light باش نبقى نصور بها. مهم اللي بغات تعرف اي حاجة ولا intéressée منين خديت les chaises ولا les coiffeuses ولا اي حاجة بغات تسولني عليها، مرحبا تخلي لي commentaire وراني غادي نجاوبها فيه. مهم هو الشكل النهائي. صراحة هاد les coiffeuses اللي خديت زوينين، فيهم مجوره تقدري تحطي الفوق، فيهم مجوره لداخل مقسمين زوينين. انتوما كما كتشوفوا تستغلوهم ديروا فيهم اي حاجة. ماشي بالضرورة انكم هاد les coiffeuses تقدروا ديروهم في الصالون، ولا تقدروا ديروهم حتى في بيت النعاس، ديروهم في بيتك الخاص، يعني زوينين صراحة.